السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو اخر من فيديوهات سلسله دروس اباكوس. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على واحد ليكزيرسيس سي ان ابليكاسيون ديال تحديد ريزولطا دي ديبلاسمون كونترانت ديفورماسيون وكيفاش نكريو واحد بلاغ افيك شارج ريبارتي. اول حاجه نشوفوا هذا ليكزيرسيس 1 une plaque avec charge répartie. Avec la plaque encastrée, l'extrémité x est égal à 0 ou x est égal à L, كتطبق عليها واحد الشارج répartie. Sigma est égal à 2000 pascal. Avec modèle de Young-Sturgeon F mégapascal au coefficient de Poisson 0,3. وثاني حاجة أول سؤال بعدا crée une plaque de D. يعني وهاد البلاك هادي تكون كيكاتر يعني لينيير كادراتيك avec longueur 100 et largeur 50 au modèle de Young au coefficient de Poisson au sigma و في ميش مود ميش ان اكس خصو يكون فيه 21 نو ان ايغريك 11 نو. يعني هادو هما لي زانفورماسيون ديالنا باش نرسمو هاد البلاك هادي. ثالث سؤال mécher cette plaque et remplacer la charge répartie par force concentrique. يعني في مود ميش هو اللي غادي يساعدنا باش نحولو une charge répartie avec une force concentrique. يعني في مود ميش اللي تنقسمو ديك البلاكه ديالنا plusieurs nœuds plusieurs éléments غندخلو chaque nœud تاع واحد الفورس. دونك غنمشيو على بركة الله نكريو اون بلاك بارد بلاك شيل كونتينيو اون بلاك longueur 100 largeur 50. دونك هذه هي البلاك ديالنا في 2 دي. نمشيو ندخلو لي بروبريتي ديالنا موديل ديال كوفيسيون دو بواسون. سبعة وعشرين ألف 0,3. اوكي نمشيو نكريو السيكسيون ديالنا solide homogène continu. اوكي نعطيو على السيكسيون هادي شيل اوكي دابا السيكسيون ديالنا طلعت بالاخضر المعمل ديالنا لحد الساعة لا تموج. نمشيو لاسومبلي. اوكي بعد اسومبلي في ستيب mode statique continu. ok après step نمشيو للعود ندخلو لي زون ديالنا x est égal à 0 عندنا encastré اوكي نمشيو ل ابري ما ندخلو لي فونس نمشيو لميش غنديفيزي غنقسمو هاد البارتي ديالنا بلاك ديالنا بزاف نديرو بارت ميش قلنا ان ايغريك فيها 11 ان ايغريك فيها 11 نوع يعني دي اليمون 10 ديال الاليمون. اوكي و ان ايغريك ان اكس فيها 21 يعني 20 اليمون. داون 20 اوكي
دابا بلاك ديالنا درنا ليها نيش، غنمشيو نشوفو واش كي 4 ولا. دابا 4 نو في شاك كاز يعني كي 4. باش نحدو اكتر يعني 4 نو هذا هو الريفيرونس ديالنا ديال هاد البلاك هادي لينيير كادراتيك هي كي 4. اوكي دابا غندخلو لي فورس. كيفاش غنديرو؟ اول حاجه نعطو كي لهاد البوان هادي مع هاد البوان هادي اللي كاينين لتحت، وكل بوان كاينه للوسط في وسط هاد دو بوان اللي كاين في الاكستريميتي نعطوهم دو كي. كيفاش؟ دابا عندنا اون سيغما هاد السيرفاس هادي كتعرض لواحد الشارج ريبارتي. بيان هاد الشارج ريبارتي اللي كتعرض لهاد السيرفاس هادي بغينا نحولوه لبليزيور نو، غنقسموه على هاد السيرفاس هادي على شكل فورس كونسونطريك. يعني اش هاد البوان هادي غنعطيوها واحد الفورس، وهاد البوان وهاد البوان وهاد البوان. كيفاش غنوزعو هاد الفورس؟ قلت لكم سالفا هاد البوان هادي غنعطيوها كيو، وهاد البوان كيو، وكلشي هاد لي بوان لي الوسط دو كيو. يعني لا سوم دو كيو est égal سيغما. يعني كيفاش العملية؟ باغ اكزومبل عندنا شحال من نو؟ عندنا 11 نو، جوج ديال لي نو فيهم كيو هادوك اللي كاينين في الجناب هادو، و 9 نو فيهم دو فيهم نضربوهم في جوج. يعني جوج في 9 18 زائد جوج اللي كاينين في الجناب هي 20. 20 كيو est égal سيغما. يعني كيو est égal سيغما sur 20. هذا هو العمل ديالنا. سيغما عندنا فيها 2000 مقسوم على 20 هي 100. كل كيو غنعطوها 100 100 200 200 200. هاد الوسط فين 200 وهادي اللي في الجنب غنعطوها 100. اول حاجه غنحدو السيت ديالنا، غندخلو دو سيت. علاش؟ حيت عندنا جوج ديال لي فورس، عندنا كيو و دو كيو. واحد السيت نعطو هادوك اللي فيهم كيو على هاد النوع هادي، وهاد النوع هادي اللي كاينه في الاكستريميتي فيها كيو نعطوها ان سيت. هيا دو نو كريي باسيت ا، وهاد لي نو اللي كاينين الوسط غنعطوهم ان اوتر سيت حيت فيها اون اوتر فورس فيها دو كتجي كتسيليكسيوني لي كي ديالك. دابا هادو هما لي كي ديالك داون 9 نو كريي بار سيت 2. يعني 9 زائد جوج هي 11 نو. دابا لي سيت ديالنا كرييناهم، اجو نرجعو للمرحلة اللي قبل العود وندخلو لي فورس على شكل فورس كونسونطريك. نمشو لسيت نختارو سيت ان اللي قلت لكم غنعطوها كيو يعني 100 نعطوها 100. عندنا اون تراكسيون سيغون لاكس اكس يعني ندخلو 100. اوكي دابا كيما كتشوفو فورس ديالنا تخيات غندوزو لسيت 2. سيت 2 قلت لكم غنعطوها 2 كي يعني جوج نضربها في 100 هي 200. اوكي دابا لي فورس كيما كتشوفو هما تخياو لينا. دابا غنمشيو للمرحلة المقبلة. المرحلة المقبلة هي تشوب. نشوفو العمل ديالنا واش وقعت ليه نيت اون شارج ريبارتي ولا كان شي بوتيت ايرور. سوبميت اوكي. إلا عطاتنا سوكسي فايل العمل ديالنا مزيان لحد الساعة. سوكسي فايل ريزولت ونشوفو الديبلاسمون ديالنا راه 0 ديبلاسمون. دابا نخدم البلاكة ديالنا ندير ليها زوم
دابا كما تشوفوا كانت عندنا البلاك ايتا انيسيال هي هذه، و ايتا فينال هو هذا. هي ايتا انيسيال و ايتا فينال، كيبان لك هاد لي لين باغاليل. دونك هذا هو الشكل اللي وقعت ليه شارجي بارتي، تحول من هاد السيرفاس لهاد السيرفاس هادي. اجو نكملو لي كيستيون ديالنا. هذا هو الشكل ديالنا. اجو نشوفو لي كيستيون ديالنا كيفاش كيقول لك. دابا هاد الكيستيون دازو ميش داز دوني لا ريفيرونس دو سيت بلا. الريفيرونس قلت لكم سالفا كتمشي لمود ميش، كتمشي لمود ميش. هاد الايقونه هادي كتكليكي عليها، هذا هو الريفيرونس ديالك. هذا هو الريفيرونس ديالك 4 يعني كي 4 وكذا وكذا. هذا هو الريفيرونس ديالك. وباش نحددو كي 4 كدير لينيير كادراتيك، هذا هو كي 4 يعني كي 4. دابا هذا هو الريفيرونس ديالنا. شوفوا كيستيون الاخرين. قالك في السؤال الاخر دوني لي نومبر دي نو اي ديليمون ديال هاد البلاك هادي. عطيني لي نومبر ديليمون و دي نو ديال هاد البلاك هادي. نمشيو للفيزواليزاسيون. دابا انا عندي الارقام في هاد البلاك هادي. الا ما عندكمش كتمشيو لهاد الايقونه هادي، كتكليك عليها، كدوز لابل. هاد الايقونه شاو اليمون لابل و شاو اليمون شاو نو لابل. كتكليكي على اليمون. الا بغيت تشوف اليمون اول حاجه لي نومبر ديال اليمون. لي نومبر ديال اليمون كما كتشوفوهم باللون الازرق عندنا 200 اليمون. دابا الا بغينا نشوفو لي نو كتمشي للابل، كتختار نومبر دي عندنا 231 نو. باغ اكزومبل 1 2 3 21 كذا كذا كذا، وعندنا 231 نو. دابا لي ليمون كيكون 200 و لي نو 231. دابا نمشيو للكيستيون سويفون. كيستيون سويفون اش كيقول لك دوني لو ديبلاسمون دو نو 10، يعني سير نو 10 وعطيني ديبلاسمون ديالها. ديبلاسمون كرمزو ليها يو، و كتمشي لهاد الايقونه هادي نو، كتفتح لك هاد الباج هادي، كتختار حنا بغينا نو، كتختار نو في كل ديريكسيون اول ديريكسيون. دابا كتختار نو 10 وهذا. دابا هادو هما لي ديبلاسمون ديالك. لي كوردوني اوريجينال هما هادو، و لي كوردوني هي الديفورماسيون يعني ايتا فينال هما هادو، و لي مو اتاشي لهاد النو هذا هو 19. باغ اكزومبل عندنا النو 10 هي يعني الي مو كاين 19 هما هادو. و لي ديبلاسمون ديالك سويفون اكس و يغريك و زد هما هادو. لي ديبلاسمون ديالك قيم ديالهم. دابا هادو هما لي ديبلاسمون. غنمشيو نشوفو الكيستيون سويفون. الكيستيون سويفون كيقول لك دوني لو كونترانت دو نو 3، يعني سير نو 3 وعطيني القيمه ديال لي كونترانت اللي كاينه فيه. كتمشي لو كونترانت الرمز ديالو هو او. هذا هو الكونترانت. كتمشي لنو 3 هو هذا، وعطيني الكونترانت. كما العادة كنختارو هاد الايقونة هادي نو، كتفتح لك هاد الفانيطة هادي. كنختارو لي نو اول ديريكسيون، كنختارو اليمون نو 3 وهادو هما القيم ديالك. النو 3 coordonnées originales, coordonnées déformation, éléments attachés 2 ou 3 ou les contraintes كل شيء les directions x x y y z z ou x y. دابا هادو هما لي كونترانت. غنمشيو للكيسيون لاخر. دوني لو ديبلاسمون d'élément 9.
يعني غتمشي ليليمون 9 وتعطينا الديبلاسمون ديالو. ليليمون 9 الديبلاسمون كنرمزو ليه ب U اس، كنختارو إليمون 9. إليمون 9 كتجي للايقونة هادي كتختار إليمون اللي كتختار إليمون 9. هذا هو إليمون 9 اتاشي. أول حاجة نعاودو المرحلة ديالنا، كتختار هاد الأيقونة نو بروفوار إليمون، كتختار ليليمون 9. هادو هما لي نومبر اتاشي إليمون 9 إليمون اتاشي، معندناش حتى ديبلاسمون هداك الإليمون. دابا هذا إليمون 9. غنمشيو للكيسيون لاخر. الكيسيون لاخر كيقول لك دوني لو كونترانت ديليمون 3. كتمشي لإليمون 3 وعطيني الكونترانت ديالو. إليمون 3 عطيني الكونترانت. إليمون 3 هو هذا، عطيني الكونترانت. الكونترانت كنرمزو ليه ب إليمون 3 هو هذا أو الكونترانت. هذا هو الكونترانت ماكسيمال بيت في كلشي لي ديريكسيون. كتختار الأيقونة هادي أون ديريكسيون. هادو هما القيم ديالنا. نختارو إليمون 3 وهادو هما القيم ديال لي كونترانت. لاكس إكس إكغيك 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 و إكس إكس إليمون أتاشي و نو 3 إليمون 3. دابا هادو هما كيستيون ديالنا. دابا غندوزو للكيستيون نيميرو 10. اكسبليكي او سو تروف كونترانت ماكس إيمين. قالك اجي الشكل و شرح ليا فين كاين الكونترانت ماكسيمال فهاديك البلاك. كونترانت قلتلك هي ماكسيمال هي باللون روج بكولور روج، يعني كما كتشوفوا المفتاح ديالنا اللون الازرق كاينه قيمه صغيره بزاف في الكونترانت اللي كتواجد في السونتر ديال ليكستريميتي، يعني الكونترانت قليله بزاف القيمه ديالها صغيره، والماكسيموم ديال هاد الكونترانت كاينه في الجناب في ليكستريميتي ديال اكس تيغال 0 واصله للماكس ديالها. دابا ندوزو للكيستيون الاخرى. اكسبليكي او سو تروف ديبلاسمون ماكسيم ماكس إيمي. ديبلاسمون الرمز ديالو هو U. غالبا ديبلاسمون كيكون في الجناب، لأن الجناب هما اللي وقعت فيهم الشارج ريبارتي، يعني هاد ليليمون هادو هما اللي كيوقع لهم الجر تراكسيون. وهاد ليكستريميتي اكس تيغال ال اكس تيغال 0 اللي اونكاستري ما غاديش تحرك من بلاصتها لأنه اونكاستري. تو لي ديبلاسمون اي لي روتاسيون تيغال 0، يعني هاد القيمة هادي هي القيمة الدنيا تيغال 0، وهادي القيمة العليا ماكس هي الديبلاسمون في اكس تيغال 0. دابا هادي هي واحد القراءة مبسطة لهاد البلاك هادي، تعرفنا من خلالها كيفاش نحددو الديبلاسمون والكونترانت والديفورماسيون، وكيفاش نقراو دي ريزولطا ديالنا ونحددو ديليمون ونرسمو البلاك ديالنا ونابليكيو عليه واحد الشارج ريبارتي ونحولو من الشارج ريبارتي لفورس كونسونطريك. كنتمنى من الله يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا واستفدتوا معنا. الى فيديوهات مقبله ومزيد من الاستفاده ان شاء الله في الفيديوهات المقبله. نستودعكم الله الذي